طسه، ما تذوقها هسه. هاي جاي تسوي؟ باسطرمه، هذا شتا همه باسطرمه. هاي شنو هذا؟ طماطه ذبها. هذا الدهن مال شنو؟ هذا الدهن هو هذا نباتي حيواني هذا. الباسطرمه وين القاها؟ تلقاها يم قرقور بفرع حيور، نطق فوقها البيق. هسه ايش تعتبر؟ ريوق عشاء؟ هاي ريوق وغدا وعشاء. والله. من يقول؟ انا اقول لك. اهم شيء على الفحم. يابا تعطيها نكهة تموت، القصاصيب يعرفون انا جاي اسولف. هاي حركة الام العراقية. عود ليش؟ على مود الفوق كله يستوي. قرقور من فتح فرع الثاني عزل القصاصيب، باع شو مسوي باع؟ باوع اللوحة الفنية، باسطرمه وبيض وطماطه. هاي مو سوي لك بالباسطرمه؟ هاي مو سوى هاللقمه؟ باحه لازم شو تسوي؟ عمبه عمبه. اهم شيء العمبه. 100%.